لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. جڑے دوست احباب باہر کھڑے ہیں یا ادھر ادھر انتظار کر رہے ہیں، میں گزارش کروں گا کہ باہر والے بھائی مسجد کے اندر تشریف لے آؤں، اور جڑے دوست ادھر ادھر انتظار کرتے پہنے وہ بھی مسجد کے اندر آ جان، کیونکہ الحمدللہ ثم الحمدللہ آج دی یہ سالانہ کانفرنس سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم 2023 کا آغاز ہو چکے ہیں، اور انشاءاللہ اس کا آغاز تلاوت کلام پاک دے نال ہوئے گا۔ اس واسطے میں بھائیاں گزارش کراں گا کہ جڑے بھائی ادھر ادھر انتظار کر رہے ہیں وہ تشریف لے آؤں، کیونکہ علماء کرام تشریف لے آ چکے ہیں، اور انشاءاللہ الرحمن جس طرح علماء کرام آتے جان گے پروگرام شروع ہوتا جائے گا، کسی کا انتظار نہیں ہوئے گا۔ ہن میں تلاوت کلام پاک واسطے دعوت دوں گا قاری ناصر صاحب۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو هو الله الذي لا
العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله عما يشركون والله سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم والله وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى وضحى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह। एहसन कारी नासिर साहब हाफिज़हुल्लाह ताला बड़े ही अहसन अंदाज दे नाल कुरान मुक़द्दस दी तिलावत सुना रहे सन। अल्लाह पाक सानू अमल करन दी तौफीक अता फरमाए।